السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يمسيكم بالخير والعافية. وش حالكم؟ عساكم طيبين. بشروني عنكم وعن أوضاعكم. أربكم بخير وفي خير وإلى خير يا رب العالمين. الله يجعلكم بخير وعافية يا رب العالمين، ويجعلني وياكم من أهل الجنة بلا حساب ولا عقاب. قولوا آمين. صلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. ذا اليوم عندي لكم قصة وقصيدة، والقصة خفيفة والقصيدة خفيفة، ولكن انها تردد من زمان فات وفي وقتنا الحاضر، وبعض الناس ما يدري وش قصتها ولا يدري وش شاعرها. هذا الشاعر عبد الله ابن سجوان الرويس العتيبي، يسكن في منطقة القراين في الوشم بالقرب من شقرة. الله. وجاء يوم من الأيام ويجي بينه وبين واحد مشكلة وما قواه، واستفزع بربعه ولا انفعوه. الله فجلى عن ربعه، جلى وراح للدوادمي، وجلس في الدوادمي عند قبيلة ثانية وعاش معهم. وكان عنده ولد يوم منه يجلي عن ربعه، كان عنده ولد صغير اسمه عبد الرحمن. عاد الأولين يصغرون الاسم بعض المرات، يقولون دحيم، عبد الله عبود، عبيد. الله. في يوم كبر ولده سواله قصيدة قال فيها: يا دحيم ديران الرفاقة مريفة، واللي مع الأجناب كنه على نار، والطير بالجنحان محلى رفيفة، ولينكسر حد الجناحين ما طار، ويمنا بلا يسرى تراها ضعيفة، ورجل بلا ربع على الغبن صبار. الله. هذه قصتنا وقصيدتنا لذا اليوم، وسلامتكم وطولة عماركم، وإن شاء الله تنال إعجابكم، ووفقكم الله ورعاكم، ودعمكم لا تخلونا منه، والله يستر عليكم ويرعاكم، ودعناكم الله.